كيفاش نختاروا اللون ديال الكوزينه؟ كيجيونا بزاف ديال les questions، كيبغيونا الناس نختاروا معاهم اللوان اللي يمشيو عليهم في المطابخ ديالهم. اليوم غنجاوبكم على هاد التساؤلات. بالنسبة les cuisines اللي كيكونوا كبار، نقدروا نمشيو في هاد les couleurs foncées بحال le noir، noyer، le vert اللي كيكون foncé و le bleu حتى هو، ونقدروا نزيدوا معاهم واحد الاضاءة اللي كتجي في les meubles، كتكون تحت من les meubles الفوقانيين، comme ça كتعطي فخامة و esthétique زوين الكوزينه. بالنسبة les cuisines صغار، de préférence نمشيو في هاد الالوان الفاتحة بحال le gris clair، la couleur chêne بحال هادي، ال beige clair وحتى le blanc، حيت الالوان الفاتحين كيعطيونا واحد l'éclairage la cuisine وكيكبروا من l'espace ديالها. ولا عندكم اسئلة اخرين خليهم لنا في les commentaires وغنجاوبكم في الفيديوهات الجايين. كانت معكم سكينة الادريسي من هابن هاوس.